اللهم صل وسلم وبارك على محمد عليه أزكى صلوات الله. مرحبا بكم البنات وجمعة مباركة. الوصفة نتاع نهار البنات بإذن الله وصفة بالتفصيل الممل، وصفة لأي مبتدئة خافت الوصفة ما تنجح لهاش. نقولها اليوم اتكلي على الله وبداي وما تخافيش وراح تخرج لك من أروع ما يكون. الوصفة نتاع نهار اليوم عرايش وكعكات بالعجينة التقليدية. نعاود، العجينة التقليدية نتاع ناس زمان راح نديروها اليوم عرايش وكعكات. بزاف البنات اللي طلبوا لي يا شيماء الله يرضى عليك ديري لنا الوصفات التقليدية بالتفصيل الممل. اليوم نبداو بالعرايش والكعكات، يعني عجينة واحدة. وش فيها؟ الحاجة الأولى نذوبوا السمن ونحطوه يدفى حتى يبلي كتلة، يعني يجمد. 3 كيلات فارينة ممسوحين، رشة مليحة نتاع لافاني ورشة نتاع الملح. نغربلو كامل النواشف وملعقة أكل سكر. شوفوا هنايا السمن كيفاش راهو داير، فهمتوا؟ ندوبوه ونخلوه نعطوله الوقت حتى يشد روحه. نغربلو كامل النواشف اللي هما 3 كيلات ممسوحين فارينة، ملعقة أكل سكر في الكيلو نتاع الفارينة، رشة مليحة نتاع لافاني ورشة نتاع الملح. نحطو هذاك الليدام ونبقى ونبسو فيه إلا كانت كمية كبيرة، يعني كيلو حتى 2 كيلو فارينة، 10 دقائق وانتي تبسي فيه حبيباتي. لازم ليدام تدخليه مليح في الفارينة هذيك. شوفوا راح نعطيكم الوصفة بأدق التفاصيل. علاه باش كي تجربوها راح تنجحوا فيها. شوفوا كيفاش راني نبسس في الفارينة بزوج يدين ونبقى ندخل فيها حتى تدخل مليح. هنا السوائل واش راح ندير؟ راح نطم غير بالمزهر. كاين اللي طب بالماء ومزهر، كاين اللي يطم بالمزهر. انا قلت لكم الوصفه التقليديه. هنا راح نطم غير بالمزهر، نبقى نحط في المزهر وندخل. ماذا بكم ما تعجنوش، غير برؤوس الاصابع كيما راكم تشوفوا، وندخل انا رش وندخل حتى نتحصل اعلى عجينه ملساء راكم تشوفوا. واللي ما عندهاش المزهر تستعمل كسخي تاع المزهر تخلطوه في الماء. شوفوا هنا بعد ما تحصلت على العجينه الطريه ملساء كيما راكم تشوفوا هنا، كي ندورها تبقى ملساء، يعني راهي اكتفات بماء الزهر. الا دورتيها ولا درتي حرب وشو تشقت لك معناتها راهي مخصوصه السوائل اللي هو المزهر. نحطوها ترتاح، يعني كل ما ارتاحت مليح بجيه ونغطوها بكيس بلاستيكي. دوكا نجو الحشو نستعملو 3 كيلات بومبي لوز اللي يكون مرحيد تحت المتوسط. شوفوا هذا متوسط، هذا تحت المتوسط. شوفي الفرق، هذا اللي حنستعملو انا تحت المتوسط. 3 كيلات بيان بومبي لوز بكيلة ممسوحة سكر. هنا الوصفة التقليدية فيها رشة نتاع القرفة، انا ما درتش. نتوما لكم تحوسوا على الوصفة التقليدية الاصلية ديروا رشة نتاع القرفة. نحكم المزهر نتاعي، نشمخ هذاك السكر يذوب شوية. بعد ما نحس انه السكر دخلوا كامل المزهر انطم كامل هذاك اللوز. كيما تقدروا تستعملوا الكاوكاو نفس الطريقة نفسها، ما حاجة ما تتغير. هنا بركينا حاجة، سمحولي اللي عندها زبدة الحرة تستعمل ملعقة صغيرة، اللي ما عندهاش تستغنى عليها. نبقى ندخل في المزهر حتى نتحصل على حشو يكون أملس ويلصق في اليد. الطريقة هذه راني نشوف فيها ندخل في السكر مليح في هذاك اللوز، يعني براحة اليد ما نعجنش، براحة اليد نبقى نفتح بهذه الطريقة ويكون شوية مطلوق، يعني يكون لا يلصق في اليد، على من بعد راح يشرب لي. شوفوا هنايا هاو شاو يلصق، من بعد راح يشرب ما تخافوش. شوف نخلوه يرتاح كذلك، والعجينة راهي ترتاح. من بعد نعاودو نرجعوا لهم نص ساعة ساعة انتي والوقت اللي عندك. شوفوا هنايا الحربوش كيفاش راهي تعلق هنا، يعني السكر راهو كامل ذاب. شوفوا هنايا السكر ذاب، هاي هنا معلكة.
واش راح نديرو؟ نحكمو العجينه نتاعنا 35 غرام والحشو نتاعنا 20 غرام. شوفوا هنا الشكل ولا التشكيل نتاع العرايش. هنا راني خدمتهم كامل وحطيت، دوك نبركم الطريقه بالتفصيل. نحكم العجينه نتاعي. شوفوا هنا نوريكم كيف راني بكم بادق التفاصيل. راني لبيت الرغبه تاع بزاف البنات شيماء، اعطي هنا بالطريقه الممله ولا المفصله، يعني ماشي الممله تكرههم هنا، يعني بادق التفاصيل. نفتحها هنايا دائره صغيره، ما حنحاول بك ما نفتحهاش يعني السمك تاعها يكون رقيق، لا يكون السمك تاعها خشين. من بعد نحكم الحشو نقسمه على حرف تي، نحط. هنا تشوفوا هذه لازم هنا الحشو نلصقو مليح مع العجين، راكم تشوفوا كيفاش. نزيد نحكم الطرف الثاني ونلصقو مع الطرف الاول ونضغط. علاش؟ باش الحشو ما يخرج. شوف راني زوميت لكم هنا باش تشوفوا مليح. العجينه هذه نفسها العجينه تاع الكعكات هادو بزاف نعتمدهم دوك على حسب الطلب الزبونات. كاين تقول لك ديري لاباط ماجيك، كاين تقول لك ديري لي لاباط تراديسيونيل، دوك كل وحده والطلب تاعها. انا هنايا هذه ماشي طلبيه البنت، هذه درتها طلبا لرغبات مشتركاتي، راني حطيتها لكم يعني درت كميه قليله. شوف نضغط مليح. العجينه كل ما تكون ملسه وتكون مريحه راح تعطيكم الطوع. شوفوا هنايا نساوي هذاك الحشو ونجبد، نعاود نقلب ونمشي هذاك الحشو. هذه هي طريقتي انا البنات. شوفوا بصباعي هذا كنزير باش نساعد الحشو انه يخرج ونطلع. بلا عقل بك راح نتحصل على حرف تي. راكم تشوفوا كيفاش نستعين بالصباع البنات. علاش؟ باش نساعد الحشو انه يمشي لي ويخرج كامل حتى الاطراف. شوفوا نعاود نقلبها ونزيد نساويها. سهله البنات سهله، برك تبعوا غير بالعقل. حبسوا الفيديو وشوفوا وخدموا وعاودوا نخلوا نمشوا الفيديو وهي رايحه حتى ديري الحبه نتاعك. شوفي كيفاش راني ندور. سهله البنات. الحبه الاولى بالك تخسريها، الثانيه ممكن الثالثه، وبعد تنجحي فيها كيما كنا كامل حنا البنات. سهله. هاي لك الحبه تاعي تشكلت. بعد ما شوفوا البنات كاينه حاجه بك العرايش كي تكونوا تسووهم في السنيوه ماذا بكم قابلوهم مع خاوتهم باش كي يكونوا يطيبوا ما يتفتحوش، وإلا حبوا انهم يتفتحوا حبه تشد خدها يعني تبقى شاده لا فورم نتاعها. هنا بعد ما كملت كامل العرايش نتاعي نثقب باش الحبه تاعي تتنفس من الاطراف راكم تشوفوا. وكذلك لازم شرط البنات انه العرايش نتاعكم يباتوا 24 ساعه. لازم باش كي يطيبوا ما يتفتحوش. لازم البنات 24 ساعه ناكد. الكعكات كنت خدمتهم ديجا معاكم بنفس العجينه، نخليكم الرابط تعاودوا ترجعوا ليه. العجينه تاع الكعكات 35 الحشو كيما تحبوا من 12 ل 15 ل 20 كيما تحبوا نتوما. هي من الاحسن باش تكون الحبه ملحمه مليح 15 غرام. الطليه كذلك كنت خدمتها معاكم. شوفوا انا هذه الطليه نعتمدها يعني في كامل الحلويات تاعي اللي يعني اللي نطليها. نعجن ونفتح بالسوائل حتى نتحصل على الطليه اللي نكون حوس عليها. كاينه حاجه البنات، الا كانت عندك طلبيه ولا حبيتي تخدمي العرايش والكعكات في نفس الوقت، ابداي بالعرايش ولا بالكعكات كيما تحبي. وشنو كاينه حاجه الطليه تاع العرايش، طليه العرايش تكون شويه خفيفه على الطليه نتاع الكعكات، شويه خفيفه على تاع الكعكات ماشي بزاف. شوفوا الطريقه تاعي كيفاش نطلي. نبدا بالحواف ولا بالقرن تاع العرايش. علاش؟ باش نعرف باللي كامل الحبه خذات الطليه هذيك. هنا بعد ما درت الطليه اللي درت لها ملون ابيض، ما ننساوش الملون الابيض، نبقى نطلي ومن بعد الزائد فوق هذا الشباك ولا الكرياج وننفض حتى يطيح كامل هذاك الزايد.
نستعين بكوردون كي نصيب هكا نبولات ولا نتقبهم. شوفوا بعد ما الطليه تاعي نشفت، راكم تشوفوا نشفت لي مليح، نحيتها من الكارياج، حطيتها على كيس بلاستيكي باش تزيد تنشف لي مليح. نبقى نخدم هنا. اعطيت لكم حبيباتي بعض الاقتراحات نتاع الازهار، هذو كنت خدمتهم كامل في الدار. شوفوا اللون الاحمر، كاينه حاجه برك اللي انا ضدها البنات، حتى والله يعطوا لي الملايين فيها ما نديرها. هذاك العقاش نتاع الخياطه هذاك والله ما نديرو، كنعرف روحي تكون الحبه نتاعي تاع العرايش ولا تاع الكعكات 100,000 والله ما نخدمها. باسكو خطره صارت كارثه انه واحد الصبي كلا هذيك النواره فيها عقاشه وصل يعني الحاله يرثى لها. يعني ربي يهدينا ويهدي الحلواجيات اللي راهم يديروا في هذا الحلوى تاع العقاش تاع الخياطه، يعني ما علاقاش الحلوى مع الخياطه، ما علاقاش كذلك. ولا خلينا في التفاصيل. المهم البنات هذو كامل الورود خدمتهم بعجينه السكر، هذه الدوغي هذه خدمتها كذلك بعجينه السكر، راني نلصق فيها. بعد ما نشفولي كامل راح نحي هذوك الزوائد تاع الطليه، يعني نسقم، لازم نشبح الحبه نتاعي تكون حكمه، يعني حتكون حاجه مقيه لازم تنقيها من تحت. شوف، ومن بعد كلمسه اخيره هنا في هذه الحبه الكحله بحد ذات اللي عندها ورد في اللون الاسود، شوف خرجت شابه، لمسه خفيفه نتاع نكهه ليمونتير. شوفوا شحال شابه البنات، يعني خرجت لي تحفه ما شاء الله، وطريه البنات خرجت لي طريه يعني علامه. كذلك هذه الحبه نتاع العرش، مام الحبه البنات انا كي نخدم يعني راني معروفه الحمد لله انه ام شيماء جميع حلوياتها ذات حجم مليح يعمر العين، ما تكونش صغيره. ما نعرفش نخدم حاجه صغيره البنات، اللهم لا كانت الحلويات يعني دومونديوها تقول لك حبيت حلوه مينياتور، هذيك حكايه وهذه روايه، يعني الحبه تكون تعمر العين. بعد ما كملت كامل الحلوى تاعي مسحتها بالنكهه ليمونتير، درت لها هذا الورق الذهبي اللي كنت مسحت بالغراء الغذائي بشويه بانسو، لصقت شويه هذاك الورق الذهبي. النتيجه راهي قدامكم، شوفوا حلوه تاع كعكعات، شوفوا خرجت ما شاء الله. يعني كامل الورود البنات هذو خدمتهم وحدي، خدمتهم في الدار. راح نحط لكم ان شاء الله عن قريب طريقه صنع الورود باذن الله، وراح تنجحوا. اللي تبعت الطريقه تاعي بالطريقه هذه المفصله اكيد راح تنجح. نتمنى برك نتمنى يعني البنات اللي جربت الوصفه تبعث لي الصوره ونشوفوا التطبيقات ان شاء الله. شوفوا تقطعت، يعني قطعتها فاسيلمون بزاف هشيشه الطريه، اللوز الداخل معلك الطري، خرجت لي ولا اروع. شوفوا شحال طريه البنات. اللي دخلوا معنا جد نقول لكم مرحبا بكم. ما ننساوش السعر البنات، العرايش 15,000، كعكعات كذلك 15,000 على حسب التزيين، كل وحده وتزيين تاعها. الا كان تزيين اكثر من هكا اكيد السعر راح يزيد. هكا خياتي، اللي حابه تتصل بأم شيماء تتصل. الى لقينا ربي في ساعات الخير، دمتم اوفياء، سلام سلام.